ماذا بعد رمضان؟ سؤال يحتاج إلى وقفة
علينا الجميع الصيام والقيام أن يبلغنا رمضان مع الله محمد. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بعدد من صلى وصام وبعدد من بعد رمضان. وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. دمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المستضعفين المظلومين في فلسطين. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم انصرهم. اللهم افرغ عليهم صبرا وثبت أقدامهم. اللهم افرغ عليهم صبرا وثبت أقدامهم. اللهم اجعل منهم وليا واجعل لهم منهم نصيرا. اللهم اشف إخواننا المسلمين. اللهم اشفنا وارحمنا. اللهم اطهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما الصدور. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والرحمة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة فلا أسألك إلا الصالحين. عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. الله يأمركم بالعدل ويستجيب لكم وأقم الصلاة. سقيت رسول الله